السلام عليكم اعزائي قلبي طلاب الصف السادس اعدادي. اليوم راح ابدي لكم بموضوع جديد وقاعدة جديدة، هو موضوع ال make اللي هو مباشرة. ليش؟